बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब समू अल अमीर and my brother Mansoor, Ikhwan al-Karam, Ikhwan al-Azam, Ikhwan al-Abad, Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan feek. مرحبا. والله أنا سعيد جدا جدا مبسوط كثير كثير بلقائك. Very happy to see you, my brothers. من قلبي مبسوط كثير من قلبي من أعماق قلبي. Happy to see you, brothers. Your Excellency, بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب السمو الأمير and my brother Mansoor, إخوان الكرام, إخوان الأعزاء, إخوان الأبد, السلام عليكم. أهلا وسهلا فيك. مرحبا. والله أنا سعيد جدا جدا مبسوط كثير كثير بلقائك. Very happy to see you, my brothers. من قلبي مبسوط كثير من قلبي من أعماق قلبي. Happy to see you, brothers. Your Excellency, بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب السمو الأمير and my brother Mansoor, إخوان الكرام, إخوان الأعزاء, إخوان الأبد, السلام عليكم. أهلا وسهلا فيك. مرحبا. والله أنا سعيد جدا جدا مبسوط كثير كثير بلقائك. Very happy to see you, my brothers. من قلبي مبسوط كثير من قلبي من أعماق قلبي. Happy to see you, brothers. Your Excellency, بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب السمو الأمير and my brother Mansoor, إخوان الكرام, إخوان الأعزاء, إخوان الأبد, السلام عليكم. أهلا وسهلا فيك. مرحبا. والله أنا سعيد جدا جدا مبسوط كثير كثير بلقائك. Very happy to see you, my brothers. من قلبي مبسوط كثير من قلبي من أعماق قلبي. Happy to see you, brothers. Your Excellency,